السلام عليكم الإخوة اللي تبع معايا ويكتب معايا الشغل. شوفوا معايا بلي تايم بيكر ولات عندنا بحال هكا غير تايم و ولات دارك تيم ياك مزيان ياك. المهم نقلو معايا الشغل هو هذا، ولا لاحظتوا معايا هنايا إلا درت التايم بيكر بحال هكا شنو نلقى؟ في الاول كانت الوحده كدوز للجوج ياك، دابا ولات وحده ونص جوج. شنو درت هنايا؟ درت ستيب كتساوي 30. فهمتوني؟ وهادشي منين جبتو؟ انا جبتو من دوكيومونتيشن. تهبط لتحت وانا عاطينك امثله، ولكن كتزيد تهبط لتحت كتعطيك واحد الجدول ديال داكشي كامل اللي كاين ياك. بقيت تنقلب على ستيب، ماشي لونجليش نقول لكم مهمه، تنقلب على ستيب جبت ستيب هكدا صافي انا ناضي. دابا مثلا بحال هذا يقولك هاو تو اد تو هاور ستيب، تقول له ستيب 120 تجي غادية مع الثواني. فهمتوني؟ المهم الخوت بالنسبة للارافيل ريفيزيونابل، انا لقيتها باش ناشوطي الباكاجات. فهمتيني؟ مو ضروري داكشي، شوش عاقل نتايا بغيت تجبد الباكاج كتجبدها من هنا، ماشي كتعاود تقلب عليه من جوجل. فهمتوني؟ فانتشر كرافت ريفيزيونابل. المهم هذه حاجة أخرى. بغينا دابا نشوفو دابا مثلا إلا دفعنا هادي بالسين إن أشنو غادي يعطينا. شنو غادي نديرو دابا مثلا بليج كونترولر ياك، بليج كونترولر كاين لا كرييت لا والو. حايلة ليا دابا نتانا ريتيرن بليج، مكاين لا ريتيرن بليج لا والو. ريتيرن ريكويست، ريتيرن ريكويست كاينه شي حاجة تو اراي، يمكن تو اراي ها بحال هكا. نديرو ريكويست مثلا، نديرو الدمب دات بيكر من 3 حتى 4 ونص سين ان. اوكي قالك تايم ستارت هنا، تايم ستارت تايم اند هنا ياك. هادشي والله لا مزيان بالله مزيان. حنا غنحاولو نسجلو ونشوفو شنو غادي يعطينا، ولكن واحد الحاجة خصني نتأكد منها. if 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 شنو if request خصنا نتأكدو بلي ديك التايم اللي تحتانية خص تكون كبر من الفوقانية. اشنو جايبين هنا؟ تايم اند ياك، اند تايم ولا تايم اند؟ ما كتكونش تهضروا معايا باش تفكروني الخوت، خوك شرف ولا ينسى. شنو غادي نديرو دابا؟ ندوزو ل كرييت بحال هكا. حقا مازال عندنا خدمة في هاد البروجي، نجيكم مع الاخر، مازال عندنا خدمة بزاف. تايم ستارت ياك، هادي كونترولر ندير كلوز ار. فين صافي هادي صافي. ندير باش كونترولر بحال هكا نحلها تيقعو لك الملفات. تايم ستارت خصها تكون صغر من تايم اند ياك. ولكن دابا ديك تايم اند خصنا ندير واحد الفاريابل سميتها تايم ستارت وفاريابل سميتها تايم اند. اش كتساوي لنا
شنو هذا سميت الباكاج هنايا يوز كربون ياك يوز كربون. اوه جبد عليا الراس. الخير والله تا الخير بالله. واش نبقى نقلب انا على كربون واهم ولا هكاك. بحال هكا هادي ماشي مشكل. تايم اند بحال هكا بحال هكا. ولكن غدا بغينا نديرو واحد الريتيرن ديال مثلا تايم ستارت. علاش لا نشوفوها كي دايره بعدا. شوفو كي خارجه لنا. ندير واحد الريفريش تجينا بحال هكا. شوف 2020 5 كدا. وهنا التايم هو الوقت بحال هكا. ولكن جايه بالضاد ديالها فهمتيني. نقلبو في الدوكيومنتيشن نديرو كاربون تو تايم. ملي كتخرج شي باكاج زوين كدير سميتك فهمتيني. spot.com تولي معروف. واخا نقلبو select just time in carbon time in carbon بحال هكا تقريبا. كاينه فورما ياك كاينه فورما اش اي مثلا بحال هكا فهمتيني. هادي غنشدوها كريفيرونس هي نحطوها لنا غا هنا كريفيرونس بحال هكا. المهم اهم حاجه عندنا هو الكومباريزون ياك. مبقاش عندنا ريكويست هادي. ولكن حنا راه غادي نجربو نستوري واخا بلاش ما نرجعو قضيه. اوكي request to arrive. واخا المهم الا ما كانش واش نعطانا في الاول. المهم هنا عندنا واحد حاجه مهمه في الفاليديشن. هادي validation بعدا قبل من اي حاجه request all خص يكون النيم خص يكون يونيك. وحنا نمشيو نقلبو على في لارافيل ضروري لارافيل دوكس. تأكدوا من داكشي اللي كنديرو validation
نديرو مثلا يونيك نوتونيشن يونيك في البوست، معرفتش اش كندير داك خونا فاصلة. المهم نديرو بليجز صافي. هذا هي اهم حاجة كاينة، هو النيم. خلينا ما نديروش ليهم فاليديشن، علاش فاليداتور ياك. غنديرو يوز هنا فاليداتور، نشوفو شنو يخرج لينا. يوز فاليداتور فاليديشن. لا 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 لا. ما كاينش شي مشكل. مزيان، هنا اللي كاين المشكل. المهم في الاب دوت بي اش بي لقينا الفاليداتور هنايا، ما عرفتش علاش كيبقى يدير لنا داك الايزيرور. ما عرفناش علاش. المهم هادي اهم حاجه. نديرو مثلا ايكو، لا بلاش صافي بلاش. هنا if else return error، فهمتيني داك واست error بحال هكا نديرو ليها، وزائد الايرور فهمتيني. ديال الايرور خصهم يتافيشاو فشي بلاصه، حنا نشوفو كيفاش نديرو ليهم. المهم نلوحو هادي، نديرو تايم. المهم غادي نخليوها بحال هكا، غادي نشدو هادي نديروها كريفيرونس حتى هي. صافي هنا بليج ندير بحال هكا return pledge بحال هكا. نحاولو نسطوريو ونشوفو هادشي واش يخدم لينا ولا لا. بحال هكا مثلا نعاودو هنا نديرو مثلا ريب، نديرو 1.5 حتى ل5، نديرو سين ان و خرج ليا التايم حيت حنا درنا شي روتيرن ياك. درنا شي روتيرن شي بلاصة هنا. 1.5 ل5 ونجربو. تسجل والله الا تسجل والله هادشي مزيان. المهم الخوت غنسدو هاد الفيديو هذا، نتلاقاو في فيديو واحد اخر. حنا دابا نجحنا الحمد لله.